اكو بوقه منا منا، يجي عباس خلنا بوقه. ها قنبل، مشتاق لك. لا عباس، مشتاق لك. بعدين ما فارغ. الله يا قنبل، قنبل فرح هذا قنبل. ها خالة، تفضل، شو تريد؟ خاله، ابنك قنبل باق موبايلي. تعال يما قنبل، تعال تعال. انت بايق موبايل الولد؟ لا يما، ما بايقه. ما بايقه خاله، يلا امشي وبعد لا حد يدق الباب. يما، انت ما تبطل هاي حالتك مال البوق، خل اخذك واروح للشيخ، انا ارد اعلمك. ها شيخ حسان، يصير زين ها هي؟ اي ابني، مثل ما قلت لك، اسبح بماي بارد. تسبح بشربت. يلا عني، اللي بعده. خويا تفضل، ايش عندك؟ خويا، ما اطول عليك السالفه، هذا ابني ما خلاله واحد ما باقه. ابني، انت شو تبوك؟ شيخنا، والله ما ابوق. عم انتم تضحكون علي، احكي، ايش بيكم؟ شيخنا، ابني يبوق، المنطقه كلها تشكي من عنده، تقول يبوق. بنتي، ان شاء الله بعد ما يبوك، انا راح اقرا عليه. فس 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 ميو ميو. رحم الله والديك شيخ، يلا قوم. انا شوف بعد شلون تبوق. يلا امشي امشي، حيل ايش بيك بس تتلفلف؟ يما، هذا الشيخ ثقيل. انت بصله حتى نعال الشيخ بكته. امشي خلينا نشرب.